Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Comme je vous ai promis, on va continuer toujours dans la série faire le compte rendu objectif, critique et la question de synthèse pour les textes déjà traités au bac. راح نشوفوا surtout les textes qui répondent aux besoins de nos séquences ou là de nos projets كيما témoignage كيما analyser كيما هكذا. كل خطرة راح نشدو un texte كيما هذا ونخدمو ونديرو ان شاء الله لا براتيك اللي تعاون التلميذ ان شاء الله باش توضح له شويه الصوره باسكو من قبل غير هكذا تيوري تو ما كاش براتيك ما يقدرش التلميذ يفهم. الوغ بهذا لا فيديو ان شاء الله راح نسيو ان شاء الله تفهموا مليح هذا لاكتيفيتي. بون راح حنايا بريميرمون راح نهضروا اون فا بارلي دو كونت روندو اوبجيكتيف. واش هو سي ان ريزومي ويخص غير الاقسام تاع sciences, les scientifiques plus les lettres. Mais le compte rendu critique, ça concerne uniquement les langues. راح نشوفوا mais la question de synthèse تخص كامل التلاميذ. تجي هي رقم 8 ولا 9 في الكيستيونير. بون راح حنايا نشوفوا حاجه كيفاش راح نديروا لو كونت روندو اوبجيكتيف نتاعنا. راح طريقه انا المثلى عندي انه نشد لي ديبي دو باراغراف هذو اللي يقدروا يعطيونا افكار افكار اساسيه. كل شك باراغراف يبو انترودوير اون نوفيل ايدي. من بعد راح تكون الشرح نتاع هذه الفكره وما يخصنيش انا الشرح هذاك، انا نحوس غير على ليسونسيال. كاينه طريقه واحده اخرى وهي احنا راح نشوفوا اون فا سابوي سور لو كيستيونير تاع هذاك لا تكست. راح نشوفوا الاسئله. بون لي كيستيونير هذوك elles sont formulées de manière que l'élève arrive à faire le résumé. هما ils vont lancer la lumière sur les idées essentielles du texte. رايحين يسلطوا الضوء على الافكار الاساسيه تاع النص. وبما انها هو داروا هكذاك حنا راح نفهموا وراح نهزوا هذوك الافكار هذوك وراح نديروا له كونت روندو. ولكن حاجه ا كونديسيون هذه اذا طبقتها وانت درتها مع الاجوبه والاجوبه تاعك غالطين راح تغلط بزاف في الكونت روندو، راح ما تديش مليح. ولكن اذا راح تشد غير لي موكلي المفاتيح تاع لي كيسيون. باغ اكزومبل هو سقساك على ايمانويل ماكرون وقال لك واش هضر ولا انت دور حوس على لي موكلي ها ايمانويل ماكرون ها واش هضر ونحط له الفكره هذه كيما راهي. عندي حاجه واحده اخرى نقدر ندير ميلونج بيناتهم. نقدر انا نهز هذو ولكن اذا هو سقساني على باغ اكزومبل على عفسه هنايا نزيد نجبد له هذه هي. دونك هذه الطريقه اللي نعطي لكم فيها ماشي انا ما نعرفش الطريقه اللي ما فين نخدموا فيها. اني وريتها ودرتها بكل اون ديتاي اون ديتاي خدمتها لو بلان لوجيك لو بلان كرونولوجيك لو بلان صافي. ماشي زعما ما نعرفش ولكن انا نحاول اني نقرب هذاك المفهوم للتلميذ باش يقدر يخدم ونكون نخمم بالعقل تاعو. بون عندنا الكونت روندو كريتيك عندكم زوج سوا ايفالوي لو ستيل حيت تقولوا هذا لو ستيل فاسيل ولا ديفيسيل. فاسيل اذا كان هو يهضر على روحه وحاجه سامبل ما فيهاش معلومات الوغ هذه حاجه سامبل. اذا كانت كومبلكس وكتاش تكون كومبلكس دون لو كاو لو تكست تاعنا الي اوبجيكتيف ولا اكسبليكاتيف ولا انفورماتيف. يكون فيه معلومات، يكون فيه دي مو تكنيك دي مو بوليتيك، يكون فيه احزاب، يكون فيه احداث ما احنا لازم نقراو باش نعرفوها، يكون عندنا ستاتيستيك ارقام. اذا هذه لازم يكون هذا يكون كومبلكس يحتاج انه نكون عندنا ان كولتور. راني درت الكونت روندو كريتيك كيفاش نخدمو راح نوري لكم من بعد ونحط لكم الرابط نتاعو من الاسفل. بون راح حنا نبداو. اذا ما بعد ما عرفنا هذا الشيء وكل راح نبداو نشوفوا اسكو عندنا ان تيتر ولا لا. ها هوليك لو تيتر تاعنا الي سو فورم دو كيسيون. لازم هذيك شغل سوسيتي كيفاش يقولوا لازم تديرنا حاجه نخمو حاجه لازمنا نخمو باللي كاينه حاجه مادام هذه كيستيون. بون هنا عندنا وشي ثاني. بون نشوفوا هنا لو موند هذا اسم الجورنال. وكان يجيكم واحد ما تعرفوش شوفوا هنا لا دات هاو جور موا
et année. دونك هذو jour mois et année يعني هذه السنة، اليوم الشهر والسنة. هذا الجورنال هو الجريدة هي اللي تخرج باليوم. عندنا غادي ديميتروفا نستنتجوا باللي هي راهي ليك جورناليست. بون باسكو علاش؟ اذا كاين غير الشهر والسنه هنا راه يولي ماغازين، يعني يولي اسمها مجله. اذا كان غير السنه هنا غير كتاب، ولكن دي فوا كتاب ويخرج شهر وسنه، ولكن يعطيونا هما لانديس ايديسيون هذه تبين لنا باللي هذا راهو ليك باللي راهو كتاب ماهوش ماغازين. بون خلاص فهمنا هذو. راح نديرو نونتوريو لي زالينيا تاوعنا، هذو نسميوهم لي زالينيا. دونك لي زالينيا هما كل فراغ يساوي باراغراف. اذا كان باغ اكزومبل هذا الفراغ هذا خلصنا هنا، لا فراز خلصنا هنا، هذا ثاني باراغراف. هذاك اللي يجي من الفوق نقولوا له لو شابو، هذاك اللي تيكري افيك ان اوتر كاركتير، يعني مكتوب كتابه واحده اخرى، هذا نسميوه لو شابو اللي تيكري افيك ان اوتر كاركتير، يعني مكتوب بكتابه واحده اخرى، وهذا ما نسميوهش باراغراف. تفهمنا؟ الوغ لو شابو ماهوش باراغراف، اذا كانت جمله صغيره باراغراف، وكل فراغ نسميوه باراغراف. خلاص تفهمنا في هذا. نروحوا دوكا نديرو لا ليكتور دو تكست. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Alors, la colonisation de l'Algérie a-t-elle été un crime contre l'humanité comme le dit Macron? شتو هنايا سؤال. هذا السؤال واش يطلب لنا؟ oui ولا non. Bon, après qu'Emmanuel Macron, bon attendez سكر مليح، نديرو صبعنا هنايا ونديرو القلم تاعنا هنايا باش ما يتخلطوناش. Après qu'Emmanuel Macron a évoqué un crime contre l'humanité, retour sur la définition juridique de ce terme et son rapport avec l'Algérie. Invité sur une chaîne de télévision algérienne mardi 14 février, Emmanuel Macron a qualifié la colonisation de crime contre l'humanité, une expression qui a fait polémique dans la sphère politique. Sommes-nous aujourd'hui condamnés à vivre dans l'ombre de ce traumatisme pour nos deux pays? Il faut pour cela avoir le courage de dire les choses et de ne céder à aucune simplification. Mes propos n'étaient pas destinés aux anciens combattants français. C'était simplement reconnaître une responsabilité de l'État français et nous ne devons pas dérober. En soi, la colonisation ne relève juridiquement pas du crime contre l'humanité, et ce même si les indigènes algériens étaient pendant l'occupation française considérés comme des citoyens de second ordre. Le droit de vote leur était interdit malgré leur nationalité française. Un texte de loi promulgué en 1865 précisa le statut de l'indigène en Algérie ainsi que la question de la naturalisation, et en 1874 une liste de 27 infractions spécifiques à l'indigénat fut établie. Parmi elles, les réunions sans autorisation, les départs du territoire de la commune sans permis de voyage ou encore les actes irrespectueux. Au-delà de ces mesures, la colonisation fut à plusieurs reprises marquée par des actes brutaux lors de l'arrivée des Français. D'abord, après le débarquement de janvier 1830 et malgré une annexion officielle en février 1834, une longue guerre opposa les Français et les Algériens jusqu'en 1848, coûtant la vie à près de 500 000 soldats français et 500 000 Algériens selon les estimations d'Ismaël Urbain, dont l'Algérie française indigène et immigrant 1862. Bon, هنايا on a fait la lecture تاعنا. راح نشوفوا لو كونت روندو كيما فهمتكم، سواء راح نتبعوا لو كاستيونير تاعكم وسواء رايحين تتبعوا لو كاستيونير وتشوفوا لي مو كلي تاع لي كاستيون وتجبدوا منها الافكار، باسكو هو il va lancer la lumière sur les idées du texte. وبلا ما تجاوبوا، اذا جاوبتوا غلط راح يروح لكم الكونت روندو، يعني راح نبقى تشوفوا على واش هو سقساني على ايمانويل ماكرون. نروح نشوفوا
وين راه ونعطي له الفكره هذه نجبدها منا. سقساني باغ اكزومبل على 1874 واش صرا، نهز له هذه الفكره ونحطها له. سقساني على 1830 واش صرا، نهز له هذه الفكره ونعطيها له. ولا عندكم لي ديبي دو باراغراف، بدايات تاع الباراغراف تاعنا رايحين نهزوهم ورايحين نستعملوا شويه ذكاء شويه منا وشويه اللي سقساونا عليه، هكذا راح نحطوا باراغراف مليح. باغ اكزومبل عندنا الطرق الاولين هذوك اللي هضرت عليهم، كي يكون عندكم لو تكست لوجيك، يكون عندكم كرونولوجيك، يكون عندكم انيميراتيف. راني درت انا في الكونط روندو، مانيش زعما راني ما نعرفش كيفاش ندير كونط روندو، ولكن هذا على بالي بلي التلميذ راح يعجبو احسن من هذوك اللي عطيتهم له، خاطر هذوك شويه عالي المستوى عليكم، هذو احسن من اللي فاتوا. رايحين نبداو حنايا باللي لو تكست تاعنا. شوفوا لازم نشوفوا واش من نوع تاع النص هذا باين باللي شوفوا تواريخ، راهو يهضر على شخصيات، راه يهضر على كلمات يعني يعني تاع الهيستوريك، هاي كولونيزاسيون، يهضر على ايمانويل ماكرون، يعني شخصيات تاريخيه وشخصيات يعني حاجه بوليتيك، يعني في السياسه اللي رانا نهضروا. دونك خلاص فهمنا باللي هذا تاريخي. من بعد رايحين نشوفوا قلنا باللي هذه جورناليست، خلاص تفهمنا. ومن بعد رايحين نشوفوا واش هو النوع تاع هذا، واش من سيكونس هذا، واش هو لو بوت تاعو هذا النص. رايحين شوفوا هنايا بدا دارنا هذه لا كيستيون، لا كولونيزاسيون، هذه شغل كيستيون توتال طلب النووي ولا نو. حنا دائما هذو لي كيسيون نطرحوهم في الارغيومونطاتيف، كي يكون عندنا حنا حبينا نقول لكم زعما ايمي فو لو بورطابل او نو، يعني راح نديروا وي ولا نو، راح تعطيو الراي تاعكم. هنا صافي رايحين نجاوبوا، هنا صافي شغل هي داخله الارغيومونطاسيون في ليستوريك. دونك رايحين ما تجيكمش حاجه غريبه، هذه انا الشيء اللي راني نهضر لكم فيه هو حقيقه وماهوش يعني هي هذه لا سيكونس 3 اللي كانت بكري سيكونس 3. بون رايحين نشوفوا هنا واش دار. شوفوا عندنا لو برونون نو، ها هو عندنا نو. صافي هنايا حنا كيما تعلمنا باللي نو هو مارك دو بريزونس دو لوتور، ولكن هذا اسكو تيموانياج ولا ماهوش؟ هذا ماهوش تيموانياج. علاش؟ باسكو هذا اللي راهو يهضر راهو لي كيعلق، هضر على حاجه، وهنايا حنا رانا نهضروا على احداث تاريخيه. هذا اللي راهو يهضر ماهوش حاضر في هذه الفتره، راهو ليك يهضر على يهضر اون ديريكت، يعني كان جا للجزائر وهضر الجزائر وهضر على واحد على لا كولونيزاسيون فرانسيز، وقال باللي لا كولونيزاسيون الاستعمار هذاك الفرنسي كان يعني كريم كونتر، جريمه ضد الانسانيه. هو كان هضر هكذا. ومن بعد هذه غاليتسا ديميتروفا هي بدات تحلل، يعني راهي تاناليزي، راهي تحلل وتكومونتي وراهي تعلق على واش راهي تعلق على واش هضر واش راه صاري، وبعد عطاتنا الراي تاعها. شوفوا اولا واش بدات، اولا واش هو الكلمات اللي بينونا باللي هذا ارغيومونتي يعني اناليزي اي كومونتي ان في هيستوريك. وثاني ريتابلير لا فيريتي. واش هي ريتابلير لا فيريتي؟ يعني اعاده شوفوا ايتابلير هي تاسيس، يعني هنا راح نعاودوا نأسوا الاشياء، يعني باللي لا كولونيزاسيون ماشي كيما كنتوا فاهمينها باللي كانت يعني باللي كان المواطن هو انسان كيما الفرنسي وعنده حقوق ولكن قل شويه برك من الفرنسيين. لا هي ان كريم كونتر لومانيتي. هذه هي واش راهي استنتجت غاليتسا ديميتروفا. دونك صافي راح نعاودوا نشوفوا هذه وي ولا نو. صافي ارغيومونطاسيون. شوفوا ديجا بوليميك يعني جدل كبير. ومن بعد راحين نشوفوا هنايا تقدروا تشوفوا ثاني في لي كيستيون يقولوا لكم سولون لوتور، ولا يقول لكم لوتور جوستيفي، ولا شغل يستعمل لكم هذه الكلمات اللي يبينوا باللي سي د لارغيومونطاسيون، فهمتوني؟ ولا روندر اوماج، ولا هذو الاشياء يبينوا باللي هذا سي د لارغيومونطاسيون. بون رايحين نشوفوا درك هنايا. اذا هنا واش قال؟ شوفوا ميم تلقاو الكلمه هذه ريكونيتر،
الاعتراف هو بمثابة كي شغل تغيير للأشياء، تصحيح للأشياء، إعادة تأسيس للأشياء. دونك ثاني هذه الكلمة تبين لنا باللي هذا سي اناليزي. نعاودو، كاين مقولة كيما الفلسفة، يعطيلك حاجة مقولة ولا حقيقة كانت معترف بها، ومن بعد يبدا يحلل فيها ويبدلها هذيك الحقيقة، يبدا يعطي حاجة واحدة أخرى. دونك صافي هنا واش نفهمكم في النص باللي ايمانويل ماكرون جا للجزائر لي فينيو ان الجيري الى ديكلاري باللي لا كولونيزاسيون هذه باللي سي ان كريم كونتر لومانيتي، هي شغل جريمه ضد الانسانيه. ومن بعد هو قال لكم يعني لازم نحيو شويه هذيك الصدمه بيناتنا، لازم شويه نعترفوا بهذا المسؤوليه باللي حنا درنا جرائم. وقال لك ماشي يعني باش نلوم هذوك لي جينيرو اللي فاتوا، ولكن حبينا حنا ماناش حابين نتملصوا من المسؤوليه. قال لك يعني انا مانيش هذا الميساج تاعي مانيش بعثوا لي زونسيان كومباتون تاع فرنسا هذوك، ولكن هذه انا حبيت نشوف منا والفوق باللي حبينا نصحوا يعني ونعترفوا وماناش حابين نتملصوا من الحقيقه. ومن بعد هنا هذه غاليتسا ديميتروفا جابت لنا واش هضر ايمانويل ماكرون، بعد جابت لنا واش كان بكري في ليستوار. كان الاستعمار ماهوش يعني ليس قانونيا، ماهوش كريم كونتر لومانيتي. قالك يعني كنا حنا نهضروا ونعتبروا باللي المواطن الجزائري في لوكيباسيون فرونسيز، يعني في الاستعمار، كان فقط يعني مواطن من الدرجه الثانيه، برك هذا ما كان. وعطانا امثله هنايا. ومن بعد هي اعطت لنا الراي تاعها، يعني اودلا من وراء هذه الاشياء هذو لا كولونيزاسيون كانت يعني بليزيور فوا يعني دارت دي زاكت بروتو، اعمال وحشيه اثناء لاريفي تاع لي فرونسي. كان لو ديبارتمون هذا تاع 1830، يعني نهار دخلت فرنسا بدون حق في الجزائر في 1830 في سيدي فرج. وهضرتنا يعني على اشياء اخرين. هذا هو النص نتاعنا. رايحين احنا نشوفوا كاين اللي راه يقدر يديروا انتيليجامون، يبدا يقول لك باللي لوتور ا بريزونتي لي بروبو. نبدا نقولوا باللي لو تيكست سانتيتول هاهو écrit par هذه relevé de هذا le paru le 17 هكذا، يعني خرج يعني ولا ظهر ولا استخرج نهار 17/2 هكذا. Le texte contient 1 2 3 4 paragraphes. Il parle de la colonisation française، يهضر على الاستعمار الفرنسي. ومن بعد راح ندخلوا في الديتاي، راح نبداو نقولوا باللي في البدايه au début ولا d'abord l'auteur commence par nous présenter les propos de Emmanuel Macron qui juge que هذه la colonisation هذه يعني كانت un crime contre l'humanité، ou qu'il voulait tout simplement reconnaître يعني la responsabilité de l'État algérien. Puis il passe à nous parler de la colonisation qui ne relève pas avant يعني في l'histoire ne relève pas juridiquement à des crimes contre l'humanité, et que les indigènes étaient pendant l'occupation considérés comme second ordre. هذا أكل شرح ما نحتاجوش. ومن بعد نديرو elle ajoute que au-delà de ces mesures la colonisation fut à plusieurs reprises marquée par des actes brutaux. تقدروا تزيدوا حتى لهنا ولا تقدروا خلاص هنا ويكفي. هذا أكل زيادة. إذا كان سقسوكم على كشما حاجة من هذا زيدوها. هذا ما كان. هذه هي نديروها تو سامبلومون، يعني ما نكثروا ما والو، ما نقولوش بلي لوتور ديفلوب لوبينيون دو هكذاك ما نقدروا ما تقدرولوش نتوما مش انايا. راح نبداو نشوفوا لو تيكست. Le texte s'intitule La colonisation de l'Algérie a-t-il été un crime contre l'humanité? Comme le dit Macron. دائما تحطوا لي تيتر entre guillemets باش تفصلوا هنا هذه الفراغات، باش ما تخليوش الاخطاء هنايا. كي تفصلوا ما تضطروش تبدلوا واش كاين هنايا. Écrit par la journaliste Galitsa Dimitrova, extrait de. كي نديروا هذه ما نحتمش روحي باش ندير دو ولا دي ولا دو، تقعد دو. Le Monde le 17/2/2017.
il comporte 4 paragraphes. نزيدو الاس تاعنا ما ننساوش. Donc l'auteur parle dans son écrit de la colonisation de l'Algérie. Elle commence en premier, l'auteur نزيدو لها normalement. Elle commence en premier par nous présenter يعني بريزونتاتنا. إذا كان ما قدرتوش ديروا هذه ديروا l'auteur dit que Emmanuel Macron ها واش قال يعني هذه أبسط يعني الناس اللي ما يقدروش مرة. Commence par nous présenter les propos du président de la République Macron qui juge وينه على من توليكي الذي على هذا. Donc Macron qui juge que la guerre de l'Algérie est un crime contre l'humanité et il reconnaît يعني يعترف que les Français ne doivent pas se dérober de la réalité. Voilà. La journaliste dit que à l'histoire ou à l'histoire la colonisation ne relève pas du crime contre l'humanité. Bon, إذا ما عرفتوش ديروا à l'histoire ولا ديروا directement. L'auteur dit que en soi la colonisation عادي normal. Donc هنا وراني pardon, ne relève pas du crime. À l'histoire, la colonisation ne relève pas du crime contre l'humanité et que les indigènes algériens étaient pendant l'occupation française considérés comme des citoyens de second ordre. C'est tout. يعني هذا ما كانوا برك يعني مواطنين من الدرجة الثانية. En bas, elle ajoute que au-delà de ces mesures, la colonisation fut à plusieurs reprises marquée par des actes brutaux en parlant du débarquement du janvier 1830 et d'autres événements sanglants. تقدروا نتوما ما تهضروش على هذو. ومن بعد راح نزيدوا هذه اللي قلت لكم تقدروا تزيدوها تقدروا ما تزيدوهاش ولكن bon, l'auteur veut à travers son texte commenter les propos de Macron et analyser les événements racontés par l'histoire. ولا يحبوا ولا نديروا veut développer les propos de Emmanuel Macron et analyser les événements et donner son point de vue. Bon, راح دوكا نشوفوا الكونت روندو critique puisque حنايا ما عندناش هنايا la question de synthèse. Pour conclure, je peux dire que la journaliste Ralitza a pointu du doigt un événement historique dont les plaies restent encore ouvertes. Moi personnellement, je partage entièrement son analyse. هذا ما كان ما ديروا ما تيفاليو تقدروا تقولوا par exemple l'auteur a utilisé des modélisateurs comme actes brutaux pour montrer, pour décrire la violence du colonisateur français. هذا ما كان وإن شاء الله تكونوا فهمتوا بزاف. ديروا البارطاج مليح. خليكم نقولكم سلام.